السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كنتمنى تكونوا مزيانين، كلشي يكون مزيان، تكونوا غاديين مزيان مع ال préparation les concours، والناس ديال ال rattrapage كنتمنى تكونوا غاديين مزيان مع ال préparation. المهم، في هاد la vidéo هادي غنهضروا على l'ENSA وغنهضروا على l'FST. و l'ENSA غادي نهضروا على شنو هو ال système الجديد اللي كاين فيها، و l'FST غادي نقولوا شنو اللي حسن، واش la fac ولا l'FST، وباش زايدة l'FST على la fac. L'ENSA، l'École nationale des sciences appliquées، هي واحد المدرسة اللي كتقرا فيها cycle d'ingénieur. Cycle d'ingénieur كيفاش كتقرا؟ كتقرا واحد العامين ديال cycle préparatoire، موراها كدوز لواحد 3 سنين ديال cycle d'ingénieur، موراها كتخرج مهندس دوله. اول حاجه، باش تدخل l'ENSA كدوز واحد ال concours، ال concours اللي كيكون في شهر 8، في الاخر ديال شهر 8. هاد ال concours هذا شنو كيكون فيه؟ كدوز ال maths وال physique، وال concours ما كيكونش صعيب، كيكون concours عادي. وباش دوز هاد ال concours هذا خص تكون عندك واحد ال seuil، داك ال seuil normalement كتكون في 14. والعام اللي داز اللي هو 2024 2025 كانت ال seuil طالعه شويه، كانت وصلت ل 14 ونص. وباش دوز في هذا ال concours هذا، كاع الناس اللي دازوا في ال concours كيقول لك واحد الحاجه: خدم les concours اللي دازوا، حاول تخدم وعاود خدم حتى يتحفظوا لك داك الاجوبة في راسك. علاش؟ حيت الاسئلة كيتعاودوا، اكثر من 75% ديال الاسئلة راهما غير كيتعاودوا. Donc الا مشيتي تما وانت عارف بزاف ديال الاسئله، هادشي غيختزل عليك بزاف ديال الوقت وغادي تنجح direct ان شاء الله. المهم، مور ما كتقبل كتمشي تحط dossier في شهر 8، صافي كتبدا القراية ديالك، كتبدا S1. عندك les S، عندك S1 و S2 و S3 S4. Donc عندك جوج les semestres في كل عام، كتقرا S1 و S2 في العام الاولى و S3 و S4 في العام الثانية. هاد les semestres هادو كيتسماو cycle préparatoire. شنو كنقراو فيه؟ كنقراو فيه ال physique وكنقراو فيه ال maths وكنقراو فيه l'informatique وكنقراو فيه شي حوايج اخرين بحال l'anglais ولا شي حاجة اللي عاديه، ما كتقراش فيه التخصص. واهم حاجة في هذا ال cycle préparatoire هذا هي تجي من الاولى. علاش؟ باش كتجي من الاولى كيكون عندك الاختيار انك تدخل اي filière بغيتي في ال cycle d'ingénierie. مثلا كاينين des cycles اللي مطلوبين والاغلبيه التلاميذ كيبغيو يدخلوا ليهم. Donc شكون اللي كيحدد واش تدخل ولا لا في هذا ال cycle هذا؟ هو ال classement اللي كيكون عندك في المدرسة اللي راك فيها. ال plan الجديد اللي زادو واحسن plan هو هذا، هو غير من ال quatrième année تقدر تخرج l'étranger. الا كنتي من الاولى راه تقدر تخرج هي من ال quatrième année، sinon لا ما خرجتيش من ال quatrième année حتى ال cinquième année تاخذ الدبلوم ديالك وتقدر ديك الساعة تمشي دوز les concours. وهذه هي l'ENSA. اللي باقي عنده شي سؤال على l'ENSA يقدر يسولني. l'FST اللي هي ال faculté des sciences et techniques، هاد l'FST هادي في العام الاولى كاع les génies كيقراو نفس les modules في العام الاولى. وال système الجديد اللي تزاد هو انه في العام الثانية كتقرا التخصص ديالك. مثلا درتي génie informatique غادي تقرا بزاف ديال l'informatique، درتي génie électrique كتقرا بزاف ديال l'électricité. ومور داك العامين كتاخد DEUST. هاد DEUST هذا احسن حاجة هي تكون عندك فيه النقطة طالعه. علاش؟ باش كتكون عندك ال possibilité انك تمشي دوز les concours باش تدخل ال cycle. Sinon تقدر تمشي دوز ال concours بالاجازه، تقدر دوز ال concours بالاجازة ولا بال DEUST. Sinon كاينه option اخرى، هي ان l'FST على عكس la fac فيها ال cycle d'ingénierie، وانت في l'FST وتبقى في l'FST تقرا ال cycle d'ingénierie عادي. ولا جبتي شي concours ديال شي cycle ما كتعاودش à zéro، كتمشي direct وكتقرا ال cycle d'ingénierie. وداك العامين اللي قريتي في l'FST هي ال cycle préparatoire اللي كنا هضرنا عليه في l'ENSA. l'FST زايدة على la fac في هذا ال plan هذا في ال formation ديالها. l'FST كيكونوا فيها بزاف ديال les travaux pratiques، عكس la fac كيكونوا فيها ولكن ماشي بحال بالكمية اللي كاينه في l'FST. واهم حاجة نقول لك هي ان l'FST راها بال présélection. الا كان عندك شي seuil ديال شي concours دوز les concours ديالك، وديك الساعة في ال présélection ان شاء الله راه غادي تسيليكسيونا، وديك الساعة FST كتبقى مضمونه، ما كتبقاش شي حاجة اللي ماشي مضمونه، ماشي بحال les écoles ديال les concours. Donc اللي عنده شي سؤال على شي مدرسه ولا على شي حاجة يقدر يخليها لي في les commentaires وغادي نجاوبكم. وما تنساوش ديروا abonner، وبالتوفيق والله يعاونكم.